السلام عليكم شباب. الدرس ديال اليوم ان شاء الله غادي يكون فيه اشتقاق. دونك خاصني دابا نعرف واحد الداله كيفاش خاصني ندير لها الاشتقاق، وامتى كنقولوا بان هاد الداله قابله للاشتقاق او لا غير قابله للاشتقاق في واحد النقطه. دونك دابا غادي ناخذوا واحد لي زيكزامبل وغادي نخدموا بهم باش نعرفوا كل حاجه كيفاش كتكون. دونك شنو كنعنيو ملي تنقولوا واحد الداله قابله للاشتقاق اكزامبل ونخدموا عليه باش نفهموا شنو فهاد الاشتقاق هذا. واش تيقول لي خاص عندي واحد ليكسبرسيون ليميت كون اكس طون فيغ واحد الاكس زيرو واحد لو بوين كيلكونك، وعندي واحد لو فونكسيون اف دو اكس موان هاد لو نومبر هذا هو اللي تيكون عندي هنايا لداخل اكس دو زيرو سور اكس موان اكس زيرو. دونك نوتامون هاد لا ليميت ملي خاصني نحسبو خاصو يخرج ليا هنايا واحد عدد ان نومبر، خاصو يخرج ليا ان نومبر. واحد ليكزامبل غادي نخدمو عليه ليا سؤال ادرس قابلية اشتقاق هذه الدوال مثلا. دونك اول داله غادي نبدا بها هي اف دو اكس كتساوي لينا اكس او كاري موان 3 اكس، وعندنا الاكس زيرو ديالنا هي 1. دونك شنو غندير انا؟ ما غاديش ملي تيقول لي ادرس قابليه الاشتقاق تنشد هاد ليكسبرسيون، كنشد هاد التعبير هذا وكنعاودو هنا. ملي غادي نعاودو شنو كاين عندي هنا سي اكس زيرو، دونك غنعوض اكس زيرو ب 1 وغادي نمشي نحسب هنا اف ديال اكس زيرو. شكون تعني لي اف ديال اكس زيرو؟ يعني سير حسب لينا الصوره في الداله اف دو اكس هادي، حسب لينا الصوره ديال واحد. دونك اول حاجه غادي نبدا نديرو بها بعدا نقولوا نحسب ياك صوره اف واحد. دونك الصوره ديال اف واحد شنو هي؟ دونك غنجي تو سامبلومون جو في رومبلاسي هاد لا فالور دو 1 هنايا في لا فونكسيون. دونك غتعطيني 1 او كاري موان 3 فوا 1 سي 1 موان 3 سي موان 2. مزيان. دونك حنا خرج لينا هنايا موان 2. مزيان. غنمشي دابا هاد موان 2 وغادي نابليكي هنايا. دونك غادي تولي عندي شنو ليميت كون اكس طون فيغ شحال 1 الاف دو اكس. انا غنطبقوا القاعده. الوغ شنو هي اف دو اكس؟ هي اكس او كاري موان 3 اكس. سي بون. وشنا هي؟ قال لينا موان اف دو اكس زيرو. حنا شحال خرجت لينا الاف دو اكس زيرو؟ خرجت لينا موان 2. دونك نيجاتيف. دونك ناقص مع ناقص زائد زوج. غنقسم على شحال؟ كنطبق غير القاعده، ما كندير حتى شي حاجه من عندي. اكس ناقص اكس زيرو. فينا هي اكس زيرو؟ ماشي هادي اكس زيرو، هادي راها الاف ديال اكس زيرو. دونك هنا غتولي عندنا اكس شحال موان زان. سي بون. دونك شنو غادي ندير دابا؟ الا جيت نحسب غتعطيني بحال هكا واحد ناقص 3 زائد زوج على زيرو غتعطيني شحال؟ الو غتعطيني 0 على 0. و0 على 0 كتعرفوها نتوما في الليميت هذا فورم انديتيرميني، هذا شكل غير محدد. دونك انا باش نعرف نحيد عليا هذا الشكل غير محدد شنو خاصني ندير؟ قريتو داك العام في السانكيام اسم الاقليديه. دونك واحد الحاجه خاصك تكون ضابط لي ليميت ديالك باش انك تخدم الاشتقاق، لانه الاشتقاق صراحه المات كله عنده مترابط فيما بينه. يعني داكشي اللي قريتي من السانكيام وغادي تقرا هذا العام وغادي تقرا حتى العام الجاي. دونك هاد الشكل غير محدد شنو كنعرف انا؟ هادي شنو هي؟ قلنا هادي الا شديتي هادي ودرتي لها القسمه الاقليديه على هادي غادي يخرج لك انه ليميت كون اكس طون فيغ 1 باردون هنايا كون اكس طون فيغ 1 هادي غندير لها القسمه الاقليديه. شنو غتعطيني؟ غتعطيني اكس ناقص 1 عامل لاكس ناقص زوج على اكس ناقص 1. مزيان. دونك اش غتولي عندي دابا؟ غادي نقدر نختازل اكس ناقص 1 مع اكس ناقص 1. شنو غادي تبقى عندي؟ غتبقى عندي اكس ناقص جوج. واحد الحاجه كيديروها وكتغلطوا فيها صراحه الله بزاف. دابا انت اون فوا مازال باقي عندك لا ليميت سوا
عندك لا بوسيبيليتي تجي ديريكتومون هنا وتعوض بالرقم وتقول شحال خرج لك. سينو الا جيتي عاوتاني بغيتي تعاود تكتب هاد لا فونكسيون اللي بقات لك اكس ناقص زوج، راه داله، ماشي انت ما خاصكش تحيد الليميت. الدراري بزاف اش كيجي كيحيد الليميت وكيكتب اكس ناقص زوج كتساوي لنا ناقص واحد. لا، ما خاصكش دير بحال هكا. دونك الا جيت مباشره وعوضت، دونك انا غنجي نحسب مباشره. الوغ هنا تساوي، عندي الحق انني نجي مباشره نقول فوالا واحد ناقص زوج اللي هي ناقص واحد. الا كنت مازال غادي نعاود نكتب الاكس خاصني نزيد مازال الليميت. دونك شنو خرجت لينا؟ الليميت ديال كون اكس طونفير 1 عطاتني هي ناقص واحد. دونك الليميت كون اكس طونفير 1 ديال هاد لا فونكسيون كامله عطاتنا موان 1. الوغ دابا واش ساليت الخدمه ديالي؟ لا مازال. يعني هنا شنو ملي تيقول لي دروس قابليه الاشتقاق ديال هاد الداله هادي، خاصني نزيد هادي شرط اساسي. اف بريم ديال شكون؟ هنا ديال اكس زيرو كتساوي لنا ناقص واحد. شكون هي اكس زيرو عندنا حنايا؟ هي 1. دونك اف بريم ديال واحد، النقطه اللي مشات لها اكس زيرو اللي كاينه عندي هنا هادي اكس زيرو وكتساوي لنا ناقص واحد. وناقص واحد، الوغ ناقص واحد راه رقم، يعني درت الاشتقاق لهاد الداله وخرج لي في الاخر واحد الرقم. مني كدير اشتقاق بحال هكا كتخدمو وكيخرج لك عدد، دونك هنا راه الداله قابله للاشتقاق. وصل اللي سميتها اف مالها قابله للاشتقاق، قابله للاشتقاق، قابله للاشتقاق في داك الرقم اللي عطاونا شكون هو اكس زيرو اللي هو كيساوي لينا واحد، بحيث اف بريم ديال واحد كتساوي لنا ناقص واحد. دونك دابا غادي نمشيو نخدمو لا دوزيام فونكسيون اللي هي اف دو اكس كتساوي لينا راسين لا راسين ديال 3 اكس بلس 4 وعطاونا اكس زيرو هي موان 1. دونك شنو خاصني ندير؟ نفس الخدمه، غادي نكتب لا ليميت ديالي، لا ليميت كون اكس طونفير شحال موان 1 ديال شكون؟ ديال اف دو اكس. انا غادي نعاود نكتبها كامله، موان اف ديال شكون؟ موان اف ديال موان 1 سور اكس شنو؟ اكس موان اكس زيرو. شكون هي اكس زيرو؟ هي موان 1. دونك الموان مع الموان سي بلس، تولي عندنا هنايا بلس. انا غنمشي دونك هادي اونكادريها ونمشي نحسب اف دو موان 1 فوا موان 1 بلس 4 كتساوي لقيت الاف ديال موان 1. دونك لا ليميت كون اكس طونفير موان 1 غادي ناخذ هاد لا فونكسيون ديالي غادي نعاود نكتبها اللي هي لا راسين ديال اكس 3 اكس باردون بلس 4 بلس هذا شحال خرجت لينا هنايا؟ قبل منه هو بوزيتيف وقبل منه كاين الموان هنايا، دونك موان 1 سور اكس بلس 1. دابا هنا شنو كنشوفو ملي غنبغي نحسب هادي؟ حتى هي غادي نمشيو نابليكيو ونحسبوا شنو غيخرج لينا. الوغ 3 فوا موان 1 سي موان 1، موان 1 بلس 4 سي 1 و 1 موان 1 دونك 1 موان الوغ 1 موان 1 سور موان 1 بلس 1 غادي تعطينا حتى هي فورم انديتيرميني. غاديش نعرفوا ليها. دونك ملي كتعطيني اون فونكسيون كتعطيني فورم انديتيرميني، شنو خاصني ندير؟ خاصني نفكر شنو هما الحلول اللي غادي نستعمل باش انني نقدر نحل هذه. فيما تكون عندكم شي فونكسيون فيها الغاسين، اول حاجه كنفكر فيها هو الكونجوغي ديالها، هو المرافق ديالها. ملي كنضرب في المرافق ماشي شغل كاين هادشي اللي كاين في الجذر كيبقى هو ما كنغيروش. فين كيكون عندي التغيير في هاد لو سين اللي كاين هنايا. دونك كيف ما قلنا هاد لا فونكسيون هادي باش نقدر نخدمها خاصني ندير ليها المرافق ديالها. دونك غتعطيني لا ليميت كون اكس طونفير موان 1 هادي غادي نديروا ليها الكونجوغي ديالها. الكونجوغي ديالها اش تيقول ليا بحال هكا خاصني نخدمو. الوغ 3 اكس بلس 4 كاينه عندي موان 1 غادي نضربها فاش في الغاسين ديال 3 اكس بلس 4. مي هنا غادي يولي عندي شنو؟ في بلاصه ما يكون عندي موان 1 غادي يولي عندي بلس 1. وغادي نقسمو هادشي على شحال؟ على اكس بلس 1 في هذا اللي درنا الثاني اللي هو لا راسين ديال 3 اكس بلس 4 بلس 1 سي اكس طونفير 1. هادي غادي نضربها غادي تعطيني شنو؟ غتعطيني هي 3 اكس بلس 4 موان 1 سور هادشي اللي كاين هنا غادي يبقى هو ما غاديش نقيسو لا راسين ديال 3 اكس بلس 4 بلس 1. دونك سي بون مزيان. غادي دابا نحسب هادشي اللي كاين هنايا الفوق. غتعطيني 4 بلس الوغ لا ليميت
quand x tend vers 1 ديال 3x plus 3 sur هادشي اللي كاين هنا. دونك لا ليميت ديالنا ديال لا فونكسيون اللي هي 3x plus 3 sur x plus 1 فاكتوريال 3x plus 4 plus 1. شنو كيبان ليا هنايا؟ كاين عندي واحد العامل مشترك ما بين هادو اللي هو 3 3. دونك غتولي عندي هي لا ليميت كون x tend vers 1. واحد الحاجه وانا عندي الاكسات وانا كنبقى نكتب في هاد لا ليميت، ما يمكنش ليا نحيد لا ليميت، ضروري خاصني نبقى نعاود نكتب فيه. دونك غادي نعمل بثلاثة تولي عندي x plus 3 على x plus 1 باردون هنايا 3 فاكتوريال x plus 1 في لا راسين ديال 3x plus 4 plus 1. دونك غادي شنو غادي ندير دابا؟ غادي نختازلو ب x plus 1 وغادي تبقى عندي شنو لا ليميت كون x tend vers باردون هنا كاينه موان 1 كون x tend vers موان 1 هنا كاينه موان. الوغ شنو غتبقى عندي 3 على هادشي اللي كاين هنا تولي عندي 3 sur 3x plus 4 plus 1. مادام بقى عندي الاكس كيبقى عندي لا ليميت. دونك دابا غادي نعوض ديريكتومون وغادي نحسب. الوغ عندي 3 على موان 1 fois 3 c'est moins 3 plus 4 c'est 1 و 1 plus 1 c'est 1 pardon c'est 2. دونك هنا غتعطيني 3 sur 2. الوغ مزيان. دابا شنو غندير عاوتاني؟ نفس الخدمه اللي غادي نديرو، غادي نقولو اذا اف قابله للاشتقاق، اذا اف قابله للاشتقاق في النقطه x صفر كتساوي لنا ناقص 1 و شنو اف بريم. خاص ضروري اف بريم ماشي اف بريم ديال ناقص 1 كتساوي لنا هذا الرقم اللي خرج لنا هنايا. صافي هادشي اللي كاين. دونك دابا غادي نديرو لا ديرنيير فونكسيون اللي هي انها f de x كتساوي لنا لا راسين ديال موان 5x بلس 1. بطبيعة الحال قالوا لنا ادرس قابلية الشقاق ديال هاد الدالة في واحد النقطة اللي هي x زيرو ديالها ناقص 3. دونك مزيان. دونك نفس الخدمة غادي نعاود نخدمها، كاينه شي حاجة جديدة غادي نكتب عاوتاني شنو الشرط الاساسي ديالنا لا ليميت كون x tend vers فين كتمشي لنا x لهاد لو بوين اللي هي موان 3. شنو كاين عندي f de x موان f ديال موان 3 sur x. خاصني غير نرد بالي هنا راه كاينه عندي x موان x زيرو. حنا شحال عندنا x زيرو هي 3. الوغ انت تقدر تخدم بحال هكا الا كنتي غادي تلف بحال هكا وغادي تجيك مزيانه باش انت ما تغلطش انت ولا انتي ما تغلطوش. دونك x غادي تمشي لنا لموان 3 وغادي نعاود نكتب ليكسبرسيون ديال لا فونكسيون ديالي ناقص. خاصني دابا نمشي نحسب الاف ديال موان 3. دونك سي بون انا غادي نمشي نخدم هنايا الاف ديال موان 3. دونك اف ديال موان 3 ايت ايغال غادي تعطيني الوغ موان 5 فوا موان 3 بلس 1 بيان سور كاين لا راسين. الوغ موان 5 هنايا غادي تعطيني سي 15 و 15 بلس 1 سي 16. الوغ 15 زائد 1 16 وجذر ديال 16 هي 4. دونك هنا خرجت ليا بوزيتيف وهنا عندي لو موان. الوغ موان 4 سور شحال غادي تعطيني شنو سور x بلس 3. الوغ سي بون مزيان. دونك ليميت كون x tend vers موان 3 ديال شحال ديال لا راسين ديال موان 5 بلس 1 موان 4 سور x بلس 3. دونك هادي شنو قلنا عاوتاني كاين عندي لا راسين ومني كتكون عندي لا راسين خاصني نضرب في المرافق ديالها باش نتخلص من هنايا نقدر نحسب لانه الا حسبنا غادي يخرج ليا شكل غير محدد. دونك غتعطيني ناقص 3 غادي تعطيني ناقص 3 ناقص 5 عفوا في ناقص 3 اللي هي 15 زائد 1 اللي هي 16 وجذر ديال 16 هي 4 و4 ناقص 4 كتساوي لنا 0 على 0. ناقص 3 زائد 3 هي 0 و0 على 0 هو شكل غير محدد. دونك انا اون فوا كتكون عندي لا راسين خاصني بعدا نحسب لانه باش تحسب باش تخرج لك هادي شكل غير محدد
الا ما خرجش لك شكل غير محدد ما غاديش تضرب في المرافق لا حتى شي حاجه. دونك مادام انه عندي شكل غير محدد، اذا شنو خاصني ندير دابا؟ غادي نضرب في المرافق ديالها. دونك ليميت كون اكس طونفير موان 3 ديال شنو؟ غنضربو في المرافق ديال هادي اللي غتعطينا ناقص 5 اكس زائد 1 ناقص 4 غاسين عامل لي غاسين ديال 5 ناقص 5 اكس عفوا ناقص 5 اكس زائد 1 كاينه هنا ناقص. دونك هنا غادي تولي زائد 4. واحد الحاجه ملي كضرب في المرافق ما تدخلش الغاسين راه غير حتى لعند 1 ماشي حتى لعند 4. راه الا ولا عند 4 ما غيبقاش نفس الجواب، ما يبقاش غادي يولي داكشي مخربق. دونك هي اكس زائد 3 نديروها بين قوسين. الوغ في شنو؟ في الجذر ديال ناقص 5 اكس زائد 1 زائد 4. مزيان. دونك هنا نشوفوا لتحت ولا عندي كله موجب، هذا موجب وهذا موجب. دونك هنا غادي تحيد لي المشكل اللي كان عندي. الوغ كون لا ليميت كون اكس طونفير موان 3 الغاسين ديال هادي في لاغاسين ديال هادي شنو غتعطيني؟ غتعطيني هنايا زائد 1 ناقص 16 على هادشي اللي كاين هنايا اللي هي اكس زائد 3 عامل اللي ناقص 5 اكس زائد 1 بطبيعة الحال لاغاسين زائد 4. مزيان. الوغ غنكملو عاوتاني. هي لا ليميت كون اكس طونفير موان 3 اش تعطينا هنا؟ الوغ غتعطينا ناقص 5 زائد 1 ناقص 16. واحد الحاجه كديروها حكا، ناقص 5 اكس زائد 1 راه ماشي هي ناقص 4 اكس. خصكم تبداو تردوا بالكم، ما عمرك ما كتجمع الاكس مع الارقام. الارقام كيتجمعوا مع الارقام والاكسات كيتجمعوا مع الاكسات، وبطبيعه الحال الاكس كتجمع مع اللي عندها نفس الدوغري ديالها. دونك هذه عندها لا بويسونس 1. الا كان شي اكس وحده اخرى عندها هنايا مثلا لا بويسونس 1 ديك الساعه غادي نقدروا نجمعوهم. هذا واحد الخطا كديروه بزاف بزاف بزاف. دونك خصكم تردوا بالكم. دونك ناقص 5 اكس زائد 1 ناقص 16 عفوا اللي غادي تعطيني هي ناقص 5. دونك غادي نعمل هنا. تقدر تعمل بواحد الحاجه. دونك كاين شي واحد اللي غادي يقول لك راه كاين عامل مشترك اللي هو 5 وغادي نعمل ب5، ولكن من الافضل شوف راه بزوجهم سالبين. دونك خاصني نعمل بناقص 5 وتولي عندي هنايا اكس زائد 3 باش تختزل ليا مع هاد اكس زائد 3 اللي كاينه عندي هنايا اللي مشينا هادي مع هادي وغتبقى ناقص 3 على هادشي اللي كاين عندي هنايا. دونك ليميت كون اكس طونفير موان 3. دونك بلاش غادي نجي ديريكتومون غادي نحسبو. غتولي عندي هنايا شنو؟ غتولي عندي الوغ ناقص 5 على ناقص 5 3. دونك عطاتني هنايا 4. دونك غتعطينا هي ناقص 5. دونك هي ناقص 5 على 8. دابا اش غادي نجي دابا شنو نقول عاوتاني؟ اذا اف قابله للاشتقاق في النقطه شنو هي؟ اكس 0 شحال عندنا؟ ناقص 3 و اف بريم ديال ناقص 3 سوات لينا ناقص 5 على 8.